معانا الاستاذ عادل، اخونا الاستاذ عادل جاي من الامارات. كان عنده مشكله شخير وجاي لي عشان يعمل عمليه الشخير. انت كنت بتشتكي بيه يا استاذ عادل قبل العمليه؟ وقت النوم الشخير صوت عالي جدا سمع الناس اللي في الشارع بره. لما بنام النفس بينقطع، تحس ان في قطع، ما بناخدش النفس. بقالك قد ايه على كده؟ بقالي اكتر من 5 سنوات. 5 سنين. الموضوع كان مضايقك انت بس ولا كان مضايق اللي حواليك؟ مضايقني انا، وبدا يلاقي اللي حواليا يسيبوني ويمشوا من البيت. من البيت؟ يسيبوني ويمشوا. في الامارات ولا هنا؟ لا، في الامارات. في الامارات. هنا بيسيبوني لوحدي.